لما تترك الدخان أول شيء أنت بتتوقعه أنك أنت المشكلة اللي جدا تزعج المدخنين اللي هي السعال. هلا لما تترك التدخين رح يزيد السعال ما رح يخف. لما يزيد السعال هذا الاشي بيربك المدخن انه انا تركت التدخين، طب من المفروض انه السعال يخف، لا السعال رح يزيد. ليش؟ هذا اشي كويس طبعا. زيادة السعال بسبب انه الرئة عم تحاول تنظف نفسها من الشوائب، فهذا اشي كويس يعني انت لازم تتحمله. زي ما حكينا اسبوعين ل4 اسابيع الاعراض هي رح تختفي تماما.